هيك مرفوعة. هذول القيادات يا رئيس الوزراء، امشي بعدك صوره، امشي. هذول القيادات يا حبيبي، باوع باوع، شوف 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 ابطال، اعطيهم الصورة كاملة، خلي يشوفون ابطال تحرير سهل نينوى. شوف شوف، باوع باوع، ما شاء الله ما شاء الله. بالله اعطيني الصورة اللي وراها، الصورة اللي وياها. بالله بعد اكو صور؟ اي ما يخالف، هسه امشي لي براحتك عاد. بس مرعبين، يخوفون يخوفون. بس بدون زحمة عليكم، اي واحد يشوف الفيديو يسالهم وين يسوون، بيا صالون هاي. بس اوقف لي بشرفك يم هاي الصورة، هاي مؤثرة هاي. يعني شوف، باوع باوع الحزن والحنيه.